السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. انا هي زوجة المرحوم عبد الرحيم الديعي اللي توفى بالديار الكندية بمدينة مونريال نهار 18 11 2025 بعد مرض عضال، الله يرحمه ويوسع عليه. بالنسبة تنتفاجئ هذا الصباح هذا، ما قدرتش، ما عرفتش كيفاش ن exprimer، j'ai pas l'habitude باش ندير هاد les vidéos، ولكن للضرورة خصني نديرو ضروري. كنتفاجئ بواحد الفيديو كيديروا المسمى جيرالدو. انا جيرالدو ما كنعرفوش، ما هضرتش معاه، ما حتى شي حاجه. ليح فيديو بانني on demande les aides financières من الجالية المغربية المقيمه بكندا والجاليه اخرى. انا ما كن demander حتى شي حد، الحمد لله. واقفة معايا السيدة السفيره المغربية بكندا، السيدة سوريا العثماني، والموظفين بالقنصليه المغربية بكندا تما، جزاهم الله خيرا، والناس هنايا في صويره، السيد القائد والناس كاع الموظفين. اي بلاصة وقفت عليها ولبس هذا الزي الابيض الا وكيحترموني وتيقضوا لي غرض وتيسروا لي الامور ديالي، وكتجي وكيقولوا لي صافي ان شاء الله راه راجلك غادي نجيبوه gratuitement. كنجي نتلاقى الناس، واش كتسترزق بهذا الشيء ولا ما فهمتش؟ هاد جيرالدو واش هضرات معاك انت يا مرتو؟ واش هضرات معاك مو؟ واش هضر معاك خو؟ ما هضر معاك حد، وكتلوح فيديو كتطلب بانه حنا كنطلبوا المساعدة الماليه. باي صفه؟ باي صفه؟ واش كان هذا اللي عنده هذه الصفة اللي يهضر ويقول ليه راه حنا بغينا مساعدة ماليه؟ انا j'ai pas demandé حتى شي حد. عافاكم partagez هذا الفيديو باش يوصل لهذا السيد. وانا ما كنطلبش المساعدة من حتى شي حد. المساعدة الحمد لله عاطيها لي الدوله، الحمد يا ربي وشكرتك، ومساعدة كبيرة عند الله سبحانه وتعالى، هو اللي وقف معايا، وحمدك يا ربي وشكرتك. والله يسهل عليكم هذا الفيديو، partagez. واخا انا j'ai pas l'habitude لهذا الشيء ون partager هادشي، ما عنديش معاه، ولكن ما تصدمت تصدمت. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم.